هل تتساقط الأشياء من بين يديك؟ هل تشعر بضعف بمسكة اليد وتعاني في إنجاز الوظائف اليومية؟ هل لديك ألم متركز في الكوع؟ إذن ربما أنت مصاب بالتهاب مرفق لاعب التنس، أو ما يسمى أيضا التهاب لقيمة العضد الوحشي. تابع معي لتتعرف أكثر على المشكلة وطرق التشخيص والعلاجات الفعالة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التهاب في أوتار العضلات التي تربط بين الرسغ والكوع يسبب ألم شديد متمركز حوالي الجانب الخارجي من الكوع. هو مفصل متكامل يتكون من عظام، عضلات، أوتار وأربطة. التهاب مرفق لاعب التنس يتكون في العضلات الخارجية للكوع، والتي تتحكم في حركة الرسغ والأصابع، وتتصل مع الكوع من خلال الأوتار الخارجية لها. تكرار حركة الرسغ للخارج بطريقة سريعة يسبب ضغط على هذه العضلات والأوتار، وهذا الضغط يسبب تقطعات صغيرة في العضلات والأوتار الخارجية، تؤدي في النهاية إلى التهابات وآلام شديدة متركزة في الجانب الخارجي للكوع. وفي بعض الحالات ينتقل الألم إلى الذراع والرسغ، مما يضعف قبضة اليد ويصعب المهام اليومية. مثال على ذلك استخدام المفك اليدوي بكثرة. التشخيص: السجل التاريخي للمريض، الفحص الكلينيكي، ألم شديد في الجانب الخارجي للكوع عند لمس الأخصائي للمنطقة. فحص كوزين: يقوم الأخصائي بتثبيت يد المريض ويضع يده فوق يد المريض، ويطلب من المريض رفع يده في اتجاه يد الأخصائي مقاوما إياها. زيارة أعراض المريض بعد هذا الفحص تعتبر علامة إيجابية تؤكد وجود الالتهاب في الأوتار الخارجية للكوع. العلاجات: ربما الغالبية يعرف العلاجات التقليدية لمختلف الحالات، لكن في هذه الحالة سأقدم لكم في النهاية علاج مختلف من خارج الصندوق. العلاجات الدوائية: مضادات الالتهابات، حقن الكورتيزون، حيث ستخفف الالتهاب بشكل ملحوظ، ولكن من الوارد عودة المشكلة من جديد. العمليات الجراحية: من النادر جدا اللجوء إليها، ولكن تبقى خيار مطروح في حال فشلت جميع العلاجات وبعد فترة 2 من بداية الأعراض. العلاج الطبيعي، ويتكون من الثلج لمدة 15 دقيقة أو المساج بالثلج، حيث يخفف الأعراض ويخفف من الالتهابات. التحفيز بالذبذبات، ترخي العضلات وتهدئ الألم. الموجات التصادمية، تعالج الالتهابات خصوصا إذا كانت الحالة معقدة نوعا ما ولم تستجيب للعلاجات التقليدية. التمارين العلاجية: وضع الكرة في وسط اليد والضغط عليها بقوة لمدة 10 ثواني، نرتاح قليلا، بعدها نكرر التمرين 30 مرة. التمرين الثاني: نلف الشريط المطاطي حوالي الأصابع ونضغط للخارج بقوة لمدة 10 ثواني، وبعدها نرتاح قليلا ونكرر التمرين 30 مرة. في النهاية هذه العلاجات تهدف إلى تقليل الأعراض وحل المشكلة، ولكن في نظري هي علاجات مؤقتة ولا تعالج الأسباب الحقيقية. لذلك من المهم التفكير جديا في حلول مريحة، مثلا استخدام المفك الآلي في الأعمال اليدوية بدل المفك اليدوي، وقس على ذلك. أتمنى أن يعجبكم موضوع هذا الأسبوع، وإذا كان كذلك الرجاء الاشتراك ليصلكم كل جديد. جاهز للرد على استفساراتكم تحت في التعليقات. في خدمتكم دائما وأبدا، وأراكم على خير.